يكفل العباس عدهن عالصليب يا مولاي قلت لك لا تقبح لا تعيد يكفل العباس عدهن عالصليب عمر والعامل وخص بن الوليد بن الوليد هم ضروا الدين بيهم مبتلي يا عمر والعامل وخص بن الوليد هم ضروا الدين بيهم مبتلي وغرقان الناس مع سلطة فضاء اتراب يا روحي يصيح اتراب يا روحي يصيح تحولي عمي بالعباس وانا حالك يان كل حد تلوجنا شافت علي يا علي وكان الجهاز ما ستوته هم أقومنا خلى العدل
سجد والعباس شاف وديعته وقبل لا توصل طلع من خيمته تلقاها برايته بنت عدو بنت فاطمه يحيلها يقلها يا اختي يقلها يا اختي ايش طلعك من خيمتك يقلها يا اختي ايش طلعك من خيمتك
I'm